تعبان، وانت عمل نسيت الباسبورت. باسبورت؟ لك ايه؟ وين باسبورك، وين نسيته؟ لك باسبوري نسيت، هيدي الكلمة هون، ال password اللي بتفتح التليفون. Password، password. إيه شو قلت أنا؟ باسبورت. Okay، pass مزبوط. طب قلت لي اياه. خلص هلا ببعث لها اياه بعدين. خبرني. عالدور. حلوة؟ سفرة. لك بتاخذ العقل. وين رحت أول شيء، وين؟ أول محطة كانت United Condom. نعم. قعدت فيها. وقف. وين؟ United Condom، ما سامع فيها؟ بريطانيا، المملكة شو اسمها؟ United Kingdom. شو قلت أنا؟ Condom. يي أنا قلتها؟ أنت بقى تعدي. المهم عالدور. حلوة. يومين ثلاثة. لندن ما لندن. لندن دون ما لندن دون. لندن، لندن وحدة. لك لندن دون، كيف في واشنطن لندن دون. مرق لي اياها هلا. المهم عالدور. خلصت من هونيك. ايه. وعلى باريس دغري. صار معك باريس؟ قد ما صار معي شو؟ على المشي؟ على المشي صار معي باريس. شو؟ العاصمة تبع فرنسا شو اسمها؟ باريس. هذه اللي فيها باريس، باريس. النشزوليزيه، شو اسمها النشزوليزيه؟ شانزليزيه. شانزليزيه، هاي هذه بدي سنة لأولى. باريس. قعدت يومين عادي. لا باريس، باريس. حلوة باريس. قعدت يومين خلصتها. يا رحت انا هونيك. يي يا حبيبي يا حبيبي، مين شفت هونيك؟ مين؟ صاحبنا السالم. لا شفته. قعدت انا وياه لأبو ايه والله. زوزو ما شفته لزوزو؟ زوزو حبيبي، زوزو اخر ليلة اجى. ايه. اخر nightmare مرق لعنا هو. Nightmare؟ اخر ليلة شو هي يعني؟ اخر ليلة قول. اخر ليلة، اخر ليلة اللي هي بس مرقه معي nightmare. المهم شو بدي فيها؟ اخر night. اخر night، اخر night. خلصنا انبسطنا نحن وياهم وطرت دغري لوين؟ على اسبانيا معلم. عم تحكي جد؟ رحت على اسبانيا. لك انا كنت حاكي مع واحد على اساس يحكوك من بيعملوا معك مقابله. عملوها؟ ما خبرتها؟ بباريس. ساعة ونص عملوها. حكي معك؟ حكي معي. ايه عاد. ورحت وعملت المقابلة جنوا فيي. ايه. وين عملوها معلم؟ وين؟ بكارلو مونتي راديو. مزبوط. ايه ايه. لا وقف وقف. شيء بياخذ العقل. وين؟ ليه ببزوا عيونك بس نقول كلمة مثل كأنه حكينا شيء غلط؟ اي انا محطة اسمها كارلو مونتي راديو، شو اسمها؟ راديو مونتي كارلو. شو قلت أنا؟ كارلو، عم قلبتها قلب كلها سوا. عم بقول ضيعت ما انا حكي معهم. اوه مزبوط، معك حق عادي. المهم ايه. خلصتها ورحت لكفي لك بدغري، مبسوطين. حلو المقابلة. قد ما بدك. Okay. فتنا وكذا. سيرتنا وكذا. شو لكن ولا Okay. المهم نطيت على اسبانيا ريس. اسبانيا حلوة. وين رحت؟ بزة شيء حلو كثير عادي. قد ما يعني قد ما اوصف لك اكثر. مين؟ شو مين؟ بزة. لمين؟ لمين؟ ليه راسك هيك بيروح على القصص؟ منطقة، مدينة، شو اسمها هي هذه اللي باسمها؟ إبيزا؟ إبيزا؟ هديك إفيفا. لا إبيزا. ما في إفيفا؟ إفيفا اسبانيا هديك. إفيفا اسبانيا، أنا قلت إبيزا؟ ايه هي إبيزا. إبيزا. تقعد هونيك على الدور. ما صار لي ما كان في برشلونة، مو برشلونة. شو خص برشلونة؟ بدي اقعد هونيك لحتى احضر برشلونة شيء وإبيزا شيء. المهم قعدنا هونيك كمان 48 ساعة. ايه. طرت من هونيك لوين معلم؟ على ايطاليا. على ايطاليا. برج بيتزا بياخذ العقل على الدور. والله؟ يا بيي يا بي، هل هيك عادي هيك هيك كل يوم عن يوم بيعمل هيك. Vegetarian ولا four cheese؟ Vegetarian ولا four cheese؟ شو عم تتمسخر يعني؟ بيتزا؟ اسمه برج بيتزا، كل العالم سأل، كل العالم بتعرفه. ايه. واعوج عم يقشط. ايه انت الاعوج. ماشي خيي. ايه. شو اسمه؟ بيتزا. بيتزا؟ هاي اللي بياكلوها بيتزا. هذيك بيتزا. إيه طيب ماشي. المهم خلصنا على الدور. ايه. يا بي. بس رحت شو اسمه، شفت برج بيتزا؟ رحت على دنيز. مين دنيز؟ شو دنيز عادي؟ مين دنيز؟ شي بياخذ العقل. مرة حلوة؟ هذا اللي اخذ لك عقلك انت النسوان، بس احكي كلمة. مين دونيز؟ مين دونيز؟ دونيز هيدي المدينة، هيدي شو اسمها اللي بإيطاليا، شو اسمها؟ فينيز. فينيز؟ اسمها فينيز مزبوط. هيدي مزبوط، معك حق فيها. كتر خيرك. هيدي مزبوط، معك حق فيها. خلصت على الدول كلها هيدي الجولة وعدت عائدا إلى البلد لهون. لا إيه؟ بس أنت لازم تعرف، أنت بتعرف شو حلو اوروبا. إيه؟ لازم تعمل لك مشوار على افريقيا. ايه ما انا حاطط افريقيا براسي. وين بدك تروح؟ اول بلد بدي اروح عليها تنزانيا، مثل ما عم اقول لك حاططها براسي. ما تقلي ما تقلي ما تقلي، هيدي لازم تروح عليها لانه فيها اشياء تاريخية كثير بتاخذ العقل. تنزانيا. شو قلت أنا؟ قلت تيزانيا. تيزانيا. طيب ايه مزبوط. طنزانيا يا طيب عادل انت بتنقهر مني. لا. انت بس شوفني طالع طلعتي بالانجليزي بتكسر لي مقاديفي، انا عارف. لا لا. اتركني هلا. المهم جولتك مرة ثانية معي. بدك تطلع؟ خلص انا وياك. انا نستأجر كرفان، بس وين بدنا نروح؟ بدي انا برمك كل Europe. نعم؟ Europe كله لمر. هاي روق شوي، روق انت علي. شو بك عيب؟ ليش شغلتنا هلا؟ قل لي شغلتها. Europe Europe. ليش كيف تنكتب؟ قول لشوف اول حرف شو هو؟ EU. EU ايه شو؟ ما بتلفظه. بدك تشفطه؟ ما بتلفظه. ايه Europe. Europe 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 يا خيا Europe. خلص دم. شو؟ بدك دم انا وياك، بدك تروح يعني موافق؟ دم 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 مش دم. بدك دم يعني من دمي عم اقول لك اياها من قلبي. روح ولا بدك عادل شو بدك انت هلا؟ شو بدك؟ ما تقولها. بدي اقولها ونص. اوعى. بدي اقولها. I saw you جاكسس. عيب عليك.